عليكم الزوينات تاوعين. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الكاطو كلاصي البنات تيجي رائع. اليوم غادي نطلعوا النيفو واحد شويه وغادي نبسط لكم لحد البنات لحد باش كلشي يفهم وكلشي يحضروا. وإلا ما فهمتوش شي حاجه البنات كي تنقول لكم دائما خليو ليا في التعليق او لا سيروا للصفحه تاع شهوات مريم وصيفطوا ليا ميساج الحاجه اللي ما فهمتوهاش انا نجاوبكم عليها. هذا الكاطو هذا البنات اولا قبل ما ندوزو بعدا الكاطو غادي نقول بعدا البنات اللي اول مره تيشوفوا القناه تاعي مرحبا بهم. ما تنساوش البنات هكا اشتركوا فيها باش يوصلكم كل جديد وفعلوا الجرس. والبنات اللي عاد التحقوا بالقناه تنقول لهم مرحبا بكم، تنتمنى هكا تعجبكم وتنتمنى تبارطاجيو لي الوصفات عبر الصفحات نتاعكم في الفيس وفي الواتساب البنات هكا تشاركوهم مع العائله والاحباب نتاعكم. اول حاجه كي قلت لكم البنات غادي ندوزو للقاعده اللي غادي تكون عباره على جينواز بنكهه نتاع البيستاج وملونه هكا باللون الخضر. لا جينواز البنات راه حطيتها في لا جينواز المبخره راه اللي درت في الكيكه اللي بالكريمه غادي ترجعوا ليها راه نفس لا جينواز غير هي ضفت ليها معلقه كبيره تاع النكهه تاع البيستاج وضفت ليها الملون خضر حتى عطاتني هذا اللون هذا، حتى عطاتني الدرجه نتاع اللون اللي بغيت انايا. ها هي البنات انا راه خديتها وقسمتها هكا دوائر على جوج دوائر واحتفظت بها بالمجمد هكا تنبغي نخدم بها. قسمت الخدمه على مراحل باش تجيني هكا سهله هاد الطورطه هذه هي اول مرحله البنات. هي لا جينواز كي قلت لكم لا جينواز راه ساهله، راه غير رجعوا للفيديو تاع لا جينواز المسلوقه ولا المبخره راه غتلقاوها فيها. وانا راه غادي نعاود نخلي لكم المقادير تاعها مكتوبين في اسفل الفيديو غادي نكتبهم لكم البنات. دابا ندوزو للكريمه اللي غادي تخصنا في الطبقه الاولى. في الطبقه الاولى البنات وحتى في الطبقه الثانيه. المهم غادي نحتاجو الكريمه 250 غرام تاع الكريمه. الكريمه البنات راه تنشريها كي قلت لكم بالعبار، راه ممكن تشريوها تاع الباكيه راه تكون حلوه. هذه تاع العبار كي قلت لكم في القاعده نتاعها كل لترو تنحتاجو ليه 100 غرام تاع السكر سنيده. انا يعني عندي نص لترو غادي نضيف ليه 50 غرام سكر سنيده وغادي نطلعها ميني مونطي البنات. اشنا هي ميني مونطي؟ غادي نطلعها ماشي تطلع وتولي قاصحه باش تجيني البنات خفيفه في لاموس. صافي راه الا طلعتوها حتى طلعات مزيانه راه ما تجيش زوينه في لاموس نهائيا. صافي هذه مفهومه. غادي نحطها جانبا انا حتى نطلعها ميني مونطي وغادي نوريكم كي تجي. غادي نحتاجو لها البنات هكا لواحد الكولي اللي غادي نخلطوه معاها باش تعطينا هذيك النكهه تاع الحامض. غادي نحتاجو ليه الكاس تاع العنبه تاع عصير الحامض. البنات راه حيدت لكم العبارات هكا بالميزان، راه حاولت ما امكن نعطيكم العبارات غير بالكاس باش كلشي يخدم. غادي نحتاج الكاس تاع العنبه تاع عصير الحامض. غادي نحتاج الكاس ما عامرش تاع السكر سنيده. صافي وغادي نحتاج هنايا عندي جوج بيضات غادي نضيفهم على هذا الخليط وغادي نحرك كلشي وغادي نردوه فوق البوطه مع التحريك المستمر البنات. ما توقفوش عليها من التحريك وما تفوتوش ليها الدرجه نتاع الطياب. راه الا فوتوا ليها الدرجه نتاع الطياب راه غادي تكور لكم وما غاديش تجي زوينه. صافي غادي نردها فوق البوطه وغادي نوريكم كي تتولي هذه الكريمه هذه باش تعرفوا. وغادي نحتاجوا ليها المعلقه كبيره تاع الزبده، من الاحسن تكون الزبده تاع العباره البنات زبده سبيسيال باش تعطينا مذاق زوين في الكريمه. وغادي نحتاجوا ليها 100 غرام تاع الشوكولاط ابيض وثلاثه الورقات الجيلاتين ونص اللي غادي نرطبو في الماء ملبات. انا غادي نرطها ونرجعو باش نكمل معاكم. شفتوا البنات تنبقاو تنحركوا ما تنزقاوش عليها من التحرك. راه الا زقيتوا عليها من التحرك راه غادي تكور لكم وما تجيكمش زوينه. هانتوما شفتوا البنات مع التحريك المستمر حتى تنحصلوا على هذا الخليط هذا خديتو صفيتو هكا في شبيكه باش يحيد ليا منه اي حاجه الا فيه. المهم بغيتو يكون ملس. هذه راه سميتها البنات الكريمه الانجليزيه، انا صايبتها بالحامض. هانتوما باش تعرفوها راه وجدات منين تكون فوق البوطه تتبداو تديروا واحد التيست تاخذوا شويه هكا في المعلقه وتدوزوا صبعكم. شفتوا
الا ما تلاقاوش هاد جوج خطوط راه الكريمه صافي وجدات. الا تلاقاو راه باقي خصها شويه، وهي على العموم راه ما تاخذش بزاف في البوطه. غادي نزيد عليها 100 غرام الشوكولا غيش. من الاحسن البنات يكون الشوكولا غيش، راه 100 غرام راه ما دايرش بزاف. وغادي ناخذ هاد 3 تاع الوريقات الجيلاتين ونص، وغادي نعصرهم من الماء مزيان، وغادي نضيفهم على هاد الكريمه وهي باقيه دافيه. راه باقيه دافيه البنات، ما تخليوهاش حتى تبرد باش هكا يتطلق لكم الشوكولات وتطلق لكم لا جيلاتين فيها. نتمنى نكون بانني شرحت لكم البنات هكا مزيان بالنسبه للبنات المبتدئات باش كلشي كي قلت لكم يصايبها. صافي تنخلطوا هاد الجيلاتين والشوكولات وهاد الكريمات الحمض، تنخلطهم حتى تينسجموا مع بعضياتهم، وندوز نطلع انا الكريمه اللي قلت لكم. نسيت ما قلت لكمش معلقه الزبده غادي نضيفها هكا باش ما تغلطوش وتقولوا فين هي المعلقه الزبده فين درتها، هي ضفتها للكريمه. دابا عاد غادي ندوز نطلع الكريمه اللي قلت لكم. صافي هي بعد ما طلعت الكريمه انتم كي تشوفوا البنات مينيمونتي، يعني ما طلعش مزيان بحال اللي بنا نديروا بها الحلوه العكرين. انتم شوفوا كي تجي شفتوا خفيفه باش تجينا لاموس خفيفه. دابا غادي نضيف عليها هاد الكريمه الانجليزيه اللي بالنكهه تاع الحمض. انا تنزرب هكا البنات باش نشرح لكم وفي نفس الوقت ما ياخذش الفيديو وقت كبير. غادي نبدا تنضيف شوي بشوي من هاد الكريمه هادي، وانا تندخل غير بشويه في الكريمه عندي باش ما تطيحش ليا. غادي نكمل انا ونرجعوا ان شاء الله. ها نتوما شفتوا البنات بعد ما خلطت الكريمه الانجليزيه مع الكريمه العاديه، والكريمه الانجليزيه راه خاصها تكون بارده باش ما تطيحش لكم الكريم. دابا غادي نزيد تقريبا واحد المعلقه صغيره تاع النكهه تاع الحمض، تبقى اختياريه. ممكن تكتفيو غير بالنكهه تاع الحمض اللي درنا عاديه في الكريمه الانجليزيه، ولا بغيتو هكا تعززوا النكهه ممكن تضيفوا هاد المعلقه اللي ضفت تاع النكهه. صافي غادي ناخذ دابا لا جينواز نتاعي بعد ما سقيتها بالسيرو، وغادي نفرغ فيها واحد الطبقه تكون رقيقه من هاد الكريمه هادي، غادي نوزعها على هاد لا جينواز. دابا غادي نهز الاطار وغادي نضرب به باش هكا تجيني هذيك لاموس يخرجوا منها الفقاعات الهواء وتجي زوينه البنات هكا ومقاد الوجه نتاعها. دابا غادي ناخذ في هذه المرحله ممكن تدخلوه يتجمد عاد تعاودوا تخرجوا تخدموا. انا ما غاديش نتسنى حتى يتجمد البنات. غادي نوريكم. غادي ناخذ دابا تبقى نتاع لا جينواز وغادي نحطها فوق ديك الموس غير بشويه باش يجيوني هكا طبقات مفرزين، وغادي ناخذ السيرو وغادي نسقي هاد لا جينواز اللي عندي. وغادي ندوزو دابا المقادير نتاع الكولي اللي غادي يكون فوق هاد لا جينواز. في المقادير نتاع هاد الكولي هذا غادي نحتاجو البيضه وحده وجوج صفر تاع البيض، عندي كاس تاع العنبه تاع عصير الحامض، عندي هنايا 125 غرام تاع سكر سنيده. هي الوصفه البنات يدار فيها 150 غرام، ولكن انا نقصت من الحلاوه درت 125 غرام بركه راه كافيه. عندنا هنايا قشور الحامض محكوكين تقريبا معلقه كبيره. ممكن الا بغيتو البنات هكا تعوضوهم بالنكهه تاع الحامض. انا درت غير قشور الحامض. عندي هنايا 3 المعالق تاع النشا، عندي معلقه كبيره تاع الزبده، وعندي ورقه تاع الجيلاتين اللي غادي نرطبها في الماء يكون بارد هكا. الماء يكون بارد البنات من الثلاجه باش ما تتفقدش لينا هذيك الخاصيه تاعها. غادي ندوزو دابا للطريقه. غادي ناخذوا كاسرونه، غادي نضيف عليها هاد عصير الحامض، غادي نضيف سكر سنيده، غادي نضيف هاد صفر بيضه جوج صفرة البيض وبيضه، وغادي نضيف هنايا نشا، غادي نضيف قشور الحامض، وغادي ناخذ كلشي هكا فوق البوطه البنات مع التحريك المستمر. ما نوقفوش عليها من التحرك حتى تعقد لينا ونرجعوا ان شاء الله. صافي هي بعد ما وجدات ليا البنات الكريمه تجي على هذا الشكل هذا. شفتوا كي تجي ما خاصكمش تفوتوا فيها الطياب تخليوها بزاف، وما خاصكمش تدقاو عليها من التحرك، ودائما نزلوا الجناب باش ما تحرقش لكم هكا ويطيب البيض ويتكلل. تجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نزيد هاد المعلقه تاع الزبده بعد ما خليتها دفات من طبيعه الحال.
هاد الكريمه. غادي نعصر هاد الورقه تاع الجيلاتين من الماء وغادي نضيفها على الكريمه وهي دافيه هكا باش تذوب لينا معها وتنسجم مع هاد العناصر هادو. صافي هي بعد ما تخلطات ليا الزبده مزيان مع هاد الكريمه هادي والجيلاتين، غادي ناخذ دابا الاطار ها هو عندي وغادي نفرغ فيه هاد الكريمه هادي وغادي ندخلها للمجمد وندوزو باش نكملوا التتمه تاع هذا الكاطو هذا. من بعد ما جمد ليا الكولي اللي عندي البنات هكا خليته ليله كامله في الثلاجه تيجي على هذا الشكل هذا، تنحيدو من الاطار وهو جامد وتندخلو في وسط هذا الاطار هذا اللي فيه الكريمه وفيه الجينواز والكريمه الثانيه. صافي على هذا الشكل هذا تيجي. دابا جبت البنات هكا ورق الطهي وطلعتو هكا على الجنيبات، لصقتو على الجنيبات باش تجيني الكريمه طالعه، فهمتوا؟ المول عندي صغير، اما الا عندكم المول عريض من هنا ماشي مشكل ما ديروش الورق. دابا غادي نجيب هاد الموس اللي بقات عندي وغادي نفرغها هكا وغادي نحاول نقاد ليها الوجه نتاعها ونهز المول عاوتاني ونعاود نضرب باش يتحيدوا الفقاعات تاع الهواء. صافي دابا غادي نضرب كي قلت لكم هكا في المول باش يتقاد ليا الوجه نتاعها وغادي ندخلها الليله كامله للثلاجه ومن بعد ندوزو باش نغطيوها البنات هكا بالكلاصه. عندنا في المقادير جوج وريقات تاع الجيلاتين، عندي هنايا 50 غرام تاع الناباج، 50 غرام تاع الناباج ها هو، 75 غرام تاع السكر سنيده، 75 غرام تاع الجليكوز، 75 غرام تاع الشوكولاط بيض، وعندي هنايا واحد 38 غرام تاع الماء. 38 غرام البنات راه واحد 4 كاس صغيور تاع الماء. غادي ندوزو لاول مرحله في هذه الوصفه هذه. غادي ناخذ هاد الجيلاتين وغادي نديرها البنات هكا في الماء بارد باش ترطب ليا. الماء خاصو يكون بارد باش ما تفقدش لينا الخاصيه تاع الجيلاتين. هادي خذوها كقاعده البنات، وان شاء الله هكا غادي نحط لكم واحد الكاطو كلاصي اللي غادي نغطيه بهاد الكلاصاج ميغوا وغتشوفوه ان شاء الله، ونتمنى لنا الاعجاب ديالكم. ومن طبيعه الحال البنات الا تعجبكم هكا وصفاتي ما تنسوش تدعموني بلايك وبارطاج الفيديو وزوروني على الصفحه اللي على الفيسبوك اللي هي شيوات مريم. ندوزو دابا الطريقه. غادي ناخذ كاسرونه، غادي ناخذ هاد السكر سنيده غادي نديرو في الكاسرونه، غادي نضيف عليه الماء، غادي نضيف عليه الجليكوز، غادي نضيف عليه كي قلت لكم الجليكوز من الاحسن البنات هكا عبروه في الكاسرونه باش ما يمشيش لكم هكا بحالي انا كيمشى ليا في الزلافه. هانتوما كتشوفوا نتوما تيلصق في الزلافه ولا هكا في المعلقه اولا اي حاجه تيلصق فيها. انا راه عابره هنايا اكثر من 75 غرام. هانتوما هادشي اللي مشى ليا راه دايره بحسابه. صافي غادي ناخذ كلشي هاد الخليط البنات ونردو فوق البوطه على عافيه مهيله حتى تذوب ليا هذيك السنيده وتطلق هاد الجليكوز هذا. صافي هو بعد ما طلق ليا هذاك الجليكوز وداب ليا السكر سنيده غادي نزيد هنايا كي قلت لكم 50 غرام تاع الناباج وغادي نضيف الشوكولاط بيض. صافي ما باقيش غادي نرجعو فوق البوطه، غادي نخلي هاد الناباج والشوكولاط يذوبوا ليا غير في هذا الخليط هذا حيت راه سخونه البنات. غادي نحرك وغادي نضيف شويه تاع الملون، انا هنايا غادي نستعمل الصفر. صافي غادي نخلط كنحصل على الدرجه تاع اللون اللي بغيت. دابا البنات غادي ناخذ هاد الجيلاتين هادي وغادي نعصرها من الماء مزيان، هانتوما كي تشوفوا غادي نعصرها من الماء مزيان وغادي نضيفها على هاد الخليط هذا وهو باقي سخون باش تذوب ليا معاه. صافي وغادي نخلي الشوكولاط والناباج وهاد الجيلاتين يذوبوا مع بعضياتهم. دابا بعد ما دفى الخليط البنات غادي نزيد واحد شويه تاع النكهه تاع الحامض، حيت حنا الكاطو خادمينو بالنكهه تاع الحامض البنات. صافي وغادي نبدا نحرك، هانتوما تشوفوا راه بدا تيتقل. صافي تنخليوه حتى تيدفى البنات، تنقيسوه بيدينا ما تيحرقناش، المهم تيكون غادي للبروديه غير هو باقي مطلوق هكا. صافي وتنغطيو به الكاطو تاعنا. انا غادي نخليه يزيد يدفى على هكا البنات عاد باش نجيب الكاطو نتاعي نجبدو من المجمد ونغطيه ان شاء الله. ها هو الكاطو البنات جبدو من المجمد، تيجي على هذا الشكل هذا هانتوما كي تشوفوا، تيجي عباره على طبقات. ودرت طبيصيل نقي اولا هكا ديروا شي حاجه نقيه المهم من تحت الطارطه باش هاد الكلاصاج اللي غادي ينزل لكم غادي تعاودوا تهزوه وتخدموا به البنات. صافي الكلاصاج ها هو وجد عندي البنات راه دفا، هانتوما تنقيسو تنلقاه صافي دافي
هذه هي الدرجه اللي بغيتو يوصل ليها. دابا غادي ناخذو وغادي نفرغو فوق الكاطو عندي. صافي على هذا الشكل هو راه تيبدا تينزل. صافي غادي نحاول نغطي الجوانب حتى هما على هذا الشكل هذا حتى تنكمل لا طاغت كامله تنغطيها البنات. صافي هو تينزل كي تيبان لكم. صافي هو بعد ما خويته مباشره يعني خديت الناباج وخديت ملون خضر ودفيت فوق البوطه. غادي نجيبوها البنات وغادي ندوزوها هكا بسرعه. نتوما تتشوفوا هاد الخدمه هادي خاصها البنات هكا تكون بسرعه. هانتوما تشوفوا كتعت هذا المنظر. شفتوا تعت واحد المنظر رائع البنات. دابا البنات غادي نخليها تقطر مزيان ينزل منها داك الكلاصاج الزائد ومن بعد غادي ندخلها للثلاجه ونزين لها الجوانب اولا ممكن تخليوها غير هكا ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي تاعها. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع الكاطو كلاصي اللي صايبنا اليوم. تيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى هكا تجربوها البنات لانه فعلا تيجي رائع. وما تنسوش من طبيعه الحال الا عجبكم هذا الكاطو هذا دعمونا بلايك وبارطاج الفيديو. وانا خليته غير هكا البنات. ممكن تبدعوا نتوما في التزيين تاعو كيف ما ممكن تخليوه غير هكا اولا ديروا ليه الشوكولاط خضر من الجناب حتى هو تعطي واحد المنظر رائع البنات. وبالصحه والراحه.